السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي أحباتي، عاملين إيه؟ أخباركم؟ يلا بينا النهاردة نتكلم عن أركان الإسلام. أركان الإسلام 5. أول حاجة شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. تاني حاجة إقامة الصلاة. تالت حاجة إيتاء الزكاة. رابع حاجة صوم رمضان. خامس حاجة حج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. طبعا واحدة واحدة هنشرحه كل حاجة. أول حاجة شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، دي التوحيد ربنا. تاني حاجة الصلاة، هي فرض من أركان الإسلام 5، وهي أساس دخول الجنة، وهي أول ما يحاسب عليه الفرد يوم القيامة. طب إيه هي شروط وجوب الصلاة؟ يعني إمتى الإنسان يكون واجب عليه الصلاة؟ أول حاجة إذا دخل الإسلام. تاني حاجة على الشخص العاقل. تالت حاجة الشخص البالغ لازم يبلغ، بس طبعا إحنا شاطرين وبنتوضى وبنصلي من قبل ما إحنا بنبلغ. طيب شروط صحة الصلاة بقى ايه؟ اول حاجة لازم اصلي الصلاة في وقتها. تاني حاجة بالنسبة للطهارة لازم يكون ملابسي نظيفة وجميلة. تالت حاجة المكان اللي انا بصلي فيه لازم يكون نظيف. تالت حاجة ان جسمي يكون نظيف. طيب يبقى اول حاجة وقت الصلاة يكون في وقتها. تاني حاجة الطهارة. تالت حاجة الوضوء لازم يكون وضوئي صحيح. رابع حاجة ستر العورة. خامس حاجة استقبال القبلة. طب ايه هي الصلوات اللي عليا؟ الصلوات اللي عليا 5: الفجر، الظهر، العصر، المغرب، العشاء. سلام يا أصحابي، نتقابل في حلقة قادمة. سلام.